السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا ان شاء الله النهاردة معاكم في فيديو جديد. هنعمل مع بعض البلوزة دي برضو في ناس كانت طالباها على الفيسبوك وجبتها من على جوجل عشان اقدر انفذها لكم. بإذن الله نمشي على الباترون. على بركة الله نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. سموا وصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا هنا دي غرز معينة هنمشي عليها وهوريلكم ازاي هنعملها. هنا الباترون هنا من تحت سادة. صاحبة البلوزة ديت عايزة فيها حتى ولو خرز من الامام، تمام؟ فانا هعمل لها خرز من هنا من الامام وهعمل لها خرز من تحت من هنا ان شاء الله على بركة الله. يعني انا هشتغل بإبرة رقم 2، مش عارفة واضحة، رقم 2 اهي. وفي هنا إبرة رقم 1، إبرة هنا رقم 1 اهي، الإبرة رقم 2 اهي. وهشتغل بالتنظيف بتاعي إبرة بالمستوى ده كده. هنشتغل بقى مع بعض. هنبدأ هنعمل غرزة البداية اهي. لفيت الإبرة كده وطلعت بغرزة، تمام. هعد 15 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده انا عملت 15 غرزة معاكم اهي. هظبط السلاسل معايا كده وهدخل من هنا وهعمل غرزة منزلقة. هرتفع 3 سلسلة وهاجي من الشغل من هنا. طبعا البواقي الخيط دي باخدها معايا في الشغل كده. هعمل هنا 12 عمود وفي عمود في الاخر هندخل فيه في الغرزة يبقى 13 عمود غير السلاسل يبقى 14. يعني السلاسل دي بمسافة عمود. هنعمل 12 كده داخل الحلقة. ادي كده عملنا 1 وده التاني كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده 12 عمود والسلاسل الاولانيه عمود يبقى 13. ال 14 عمود بقى هنعمله ازاي؟ هنعد من هنا، هنعد من هنا السلاسل من هنا كده من الفراغ من هنا 1 2 1 2 3 4 5. كده دي رقم 5 دخلت فيها اهو. هعمل العمود اللي هو رقم 14 اهي زي ما انتوا شايفين كده. ابدا اظبط بقى الشغل كده الطريقه دي. انا كده عملت العمود اللي هو رقم 14. هرتفع 3 سلسله وهدخل من هنا
طبعا انا مش هدخل مع نفس الغرزة دي، لان الغرزة ديت مسافة الاعمدة اللي احنا عملناها. هدخل من هنا كده، انا ارتفعت 3 سلسلة، وهعمل واحدة سلسلة كمان اللي هي الفراغ. هدخل هنا في العمود، هعمل عمود وهعمل سلسلة، العمود اللي من بعديه اهو، وهعمل سلسلة، والعمود اللي من بعديه، وعملت سلسلة كده. تمام، وكده سلسلة، ماشي. ادي كده عمود اهو، وسلسلة، عمود وسلسلة. طبعا احنا عاملين 14 عمود من تحت، هيبقى برضو معانا فوق 14 عمود، لان احنا ماشيين فوق كل عمود عمود. تمام، ادي عمود وادي سلسلة، ومن هنا عمود سلسلة، عمود وادي سلسلة. بصوا يا بنات، ما تنسوش اخر عمود اللي هو ده، علشان يبقى الشغل معاكي مظبوط اهو. عملت عمود وعملت سلسلة، هتبقى بالطريقة دي كده. العمود والسلسلة دول انا هرتفع 3 سلسلة. السلسلة الأولى دي مش هتحسب، هعمل 3 سلسلة. ادي 1 2 3. هدخل هنا في نفس العمود من هنا اهي، في نفس السلاسل من هنا اهي، هدخل هعمل عمود، هرتفع 3 سلسلة، وهدخل هعمل هنا 4 عمود في الفراغ اللي هما ما بينهم وبين بعض ده. هعمل 4 عمود، ادينا عملت عمود كده 2 كده 3 كده 4. هيبقى بالطريقة دي كده 4 عمود داخل الفتحة، وارتفعنا 3 سلسلة بمسافة عمود، هيبقوا 5 عمود، هيبقوا كده اعتبار 5 عمود. هنيجي هنا هعمل غرزة حشو في العمود اللي من بعديه على طول اهي اهي، شايفين اهو العمود اهو، العمود اهو. هدخل من هنا هعمل غرزة حشو، هرتفع 3 سلسلة، وهدخل على العمود اللي من بعديه على طول اللي هو ده. طبعا احنا عملنا هنا ال3 سلسلة اهو، شايفين كده. هدخل على العمود ده وهعمل عمود اهو، وهعمل 3 سلسلة. هعمل هنا في الفراغ من جوه هعمل 4 عمود، ادي 1 كده 2 3 4. تمام، نفس النظام. العمود ده على طول اللي من بعديه على طول اهو اهو. انا كده دخلت في العمود ده خلصته. العمود اللي من بعديه ده على طول اللي هو الفاضي ده هعمل فيه اهي غرزة حشو، هرتفع 3 سلسلة. كده انا دخلت في عمود. العمود اللي من بعديه على طول زي ما انتوا شايفين كده اللي هو ده، هدخل هعمل عمود، هيبقى بنفس الاسلوب عندي بنفس الطريقة دي كده. تمام،
هرتفع 3 سلسلة، هعمل 4 عمود بلفة داخل الفراغ. ادي كده 2 3 4. تمام. برضو العمود اللي من بعديه اللي هو ده على طول اهو، هدخل في العمود ده اهو، هعمل غرزة حشو. انا كده اصبح معايا 3 فروع، 3 فروع. انا هعملهم 5 بنفس الطريقة كده. هرتفع 3 سلسلة، وعلى العمود اللي من بعديه انا سامعة اللي بتقولي العمود اهو. تمام كده هرتفع 3 سلسلة. ال3 سلسلة دول اساسيين علشان الشغل اللي من بعديه هندخل ايه، هندخل فيه بفراغات تانية. تمام. ادي عمود 2 3 4، والخامس طبعا احنا عاملينه سلاسل. تاني احنا كده عاملين 4 فروع، وده كده يعتبر فرع شجرة. ماشي. الخامس بقى اهو، العمود اللي من بعديه على طول اهو. ماشي. هنرتفع 3 سلسلة، العمود اللي من بعديه هندخل هنا اهو يا بنات، هنعمل 3 سلسلة وهندخل من هنا، هعمل 4 عمود بلفة زي ما اتفقنا. هدخل في العمود اللي من بعديه من هنا اهو، وهعمل غرزة حشو. هتبقى بالطريقة دي كده. اصبح عندي كام فرع؟ 5 فروع. تمام. وهنا عندي كام عمود فاضي؟ ادي 1. السلاسل اللي احنا عملناها اول حاجة هتحسب اهي. ادي 1 2 3 4. الخامس اللي احنا كنا داخلين فيه عملنا غرزة الحشو. خامس واحد اللي هو الفاضي ده اهو، اللي احنا عملنا فيه غرزة الحشو. كده انا هرتفع 6 سلسلة. ادي 2 3 4 5 6. ارتفعت انا كده 6 سلسلة. هدخل هنا في اول سلاسل من هنا اهي زي ما انتوا شايفينها كده اهي. دي اول سلاسل اهي. هدخل هعمل غرزة حشو بالطريقة دي كده. عملت غرزة حشو. هرتفع 3 سلسلة. ارتفعت 3 سلسلة. هلف الشغل، وفي الفراغ اللي انا عملته ده هعمل فيه 13 عمود. انا عاملة السلاسل دول بمسافة عمود. هعمل في الفراغ ده 13 عمود. نعد مع بعض. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. كده عملنا 13 عمود، والسلاسل الأولى يبقى 14 عمود. السلاسل دي مسافة عمود، يبقى كده ايه 14 عمود. ماشي. عملنا 13 في الفراغ، وواحد اللي هي السلاسل اللي هنا الأولى، يبقى كده كام 14 عمود.
واخدين بالكم هنا بقى معايا؟ ارتفع 3 سلسلة. كده انا ارتفعت 3 سلسلة. السلاسل اللي احنا كنا بنعملها في الشجرة او في فرع الشجرة من هنا، هندخل من هنا وهعمل غرزة حشو. عملت غرزة حشو، هعمل غرزة سلسلة واحدة وهاخد لفة على الإبرة وهلف الشغل. هنا العمود ده على طول اللي من بعديه ده احنا مش هندخل فيه لأن ده السلاسل بتاعته موجودة اهي. هندخل في ده على طول اهو. هعمل عمود سلسلة وهعمل اللي بعديه على طول عمود. تمام كده اصبح عندي 3 اعمدة اهو. ادي 1 2 3. وهيبقى اللي بعديه اهو كده 4. اللي من بعديه 5 عمود كده 6 سلسلة. اللي من بعديه 7 سلسلة. 8 سلسلة. 9 سلسلة. 10 سلسلة. 11 سلسلة. كده 12 سلسلة. 13 سلسلة. 14 آخر حاجة اهو. ماشي وعملنا سلسلة. تمام هرتفع 3 سلسلة. ادي 1 2 3. انا ارتفعت 3 سلسلة غير السلسلة اللي احنا خدناها تحت. السلسلة اللي تحت ديت ما بتحسبش. تمام هنلف الشغل وعلى نفس المكان من هنا، نفس المكان اهو من هنا كده، وهعمل عمود. هرتفع 3 سلسلة ومن نفس الفراغ من هنا هعمل 4 عمود زي ما اتفقنا. هعمل الفروع بتاعتي كده 3 كده 4. يبقى اللي اصبح عندي 5. ماشي هنفتح برضو مع بعض الشغل كده اهو. العمود اهو اللي احنا بندخل فيه بنعمل فيه غرزة حشو، وبعد كده 3 سلسلة، وبعد كده العمود اللي من بعديه على طول بندخل فيه من هنا وهعمل عمود. هرتفع 3 سلسلة. ماشي عملت عمود 2 3 4. هدخل من بعديه على طول هعمل غرزة حشو. ارتفع 3 سلسلة وهدخل في العمود اللي من بعديه وهعمل عمود. ارتفعت 3 سلسلة، هنعمل 4 داخل الفراغ. تمام العمود اللي من بعديه هرتفع 3 سلسلة وادي العمود اللي من بعده على طول. هدخل هعمل في الفراغ 4 عمود. اهو الفراغ اللي من بعده غرزة حشو. عملنا هنا كم فرع شجرة؟ ادي 2 4. الخامس هنعمله اهو.
بالطريقة دي كده. ارتفعت 3 سلسلة وهشتغل في الفراغ 4 عمود. الفراغ اللي من بعديه، العمود اللي من بعديه اهوت، هنعمل غرزة حشو وهعمل 6 سلسلة. عملت 6 سلسلة في المنطقة دي من هنا كده اهي. اهي يعني فاصل ما بين البتلة دي او الفرع ده والغرزة التانية. هعمل غرزة حشو، هرتفع 3 سلسلة وهلف الشغل. تمام، ارتفعت 3 سلسلة ولفيت الشغل. هشتغل كده في الفراغ 13 عمود والسلاسل معانا تبقى 14. هشتغل داخل الفراغ 13 عمود ومن خارج الفراغ عملنا 3 سلسلة بمسافة عمود، يبقى كل المجموع عندي 14 عمود. كده انا خلصت ال 14 عمود كلهم بالسلاسل. تمام، هرتفع على نفس المكان كده 3 سلسلة وهاجي على الفراغ من هنا، السلاسل اللي احنا كنا عاملينها كده، هدخل هعمل غرزة حشو وهعمل غرزة سلسلة تانية وهلف الشغل. هنا طبعا احنا مش هناخد فيه اي عمود لان هنا طبعا العمود ده اهو شغال معايا اهو اهو ماشي. على العمود التاني هعمل عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود. اخر عمود من هنا هدخل فيه اعمل عمود، هعمل سلسلة. بصوا بقى هنا، شايفين دي كده على تالت واحدة. احنا كده بنبدأ نشكل ايه التلاتة بس، 3 فروع بس. انا كده عملت العمود وعملت السلسلة بتاعتي اللي هو بالعادي. طبعا احنا هنا الفرع اللي هو الرابع اللي هنا ده دخلت في السلاسل بتاعته من هنا زي ما انتوا شايفينها كده. هعمل منزلقة، عملت منزلقة. تمام، هعمل 3 سلسلة، هلف الشغل عندي زي ما انتوا شايفينها كده. اصبح عندي هنا كام؟ 3 فروع. ادي 1 2 3، والاتنين التانيين طبعا دخلوا في الغرز اللي هي دي اهي. هبدأ بقى تاني، ارتفعت 3 سلسلة وهدخل في اول عمود من هنا وهعمل عمود، هرتفع 3 سلسلة، هعمل ال5 فروع بتوعي، هدخل داخل الفراغ اعمل 4 عمود. على الفرع التاني العمود التاني اهو دخلت عملت غرزة حشو نفس الطريقة اللي احنا شرحنا بيها الاول. عملنا 3 سلسلة وعلى العمود اللي من بعديه عملنا عمود وهعمل 3 سلسلة وهعمل 4 أعمدة.
تمام. هنا عملنا 3 وادي الرابع. كده عملنا غرزة حشو، عملنا 3 سلسلة، والعمود اللي من بعديه عملنا عمود. هيبقى عندي 4 سلسلة، 4 عمود، 4 عمود، 3، 4 عمود، والخامس اللي هو السلاسل اللي احنا ارتفعنا بيها. كده احنا عاملين 3 فروع شجرة، فاضل 2. على فكرة انا نسيت اقول لكم على الخيط نوعه ايه اللي انا شغالة بيه. نوع الخيط اللي انا شغالة بيه اليزا فروفري. تمام. طبعا هي الشلة هنا عاملالي 280 متر، والشلة كلها 50 جرام. الإبرة بتاعتها هتبقى 3.5. أنا شغالة ب2 علشان تديني نوع الغرزة. كده أنا خلصت يا بنات 4 همت فرع شجرة. أدي 1 2 3 4. هعمل اللي هو رقم 5. كده 2 3 4. تمام. هاجي هنا عملت غرزة حشو، 6 سلسلة، وفي المنطقة اللي انا قلت لكم عليها من هنا اهي كده هدخل هعمل غرزة حشو، هرتفع 3 سلسلة وهلف الشغل. هشتغل بنفس الطريقة دي كده على طول. ماشي. هعمل معاكم كمان واحدة وهوريلكم عشان نقدر نبدأ نشوف بقية البلوزة هنعمل معاها ايه. ادي كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 وال14 اللي هي السلاسل التانية. 3 سلسلة وهندخل في السلاسل دي هنعمل غرزة حشو وسلسلة. هنلف الشغل على كل عمود هعمل عمود سلسلة اهو. اخر عمود اهو عملت غرزة سلسلة على الفرع اللي هو رقم 4 من هنا اهو. في السلاسل دي هدخل هعمل منزلقة، اعمل 3 سلسلة وعلى اول العمود من هنا اهو هعمل عمود وابدأ اشكل الفروع بتاعتي. الفروع اللي هي دي هيبقى منظرها كده. تمام زي ما احنا عاملين هنا كده اهو. هتمشي بنفس الطريقة ديت كده. انا عاملة كذا واحدة
على اساس ان انا اوريلكم ازاي هي بتتعمل اهي. تمام، تعالوا بقى نقفلها مع بعض. طبعا هي البلوزه كده مش هتتلبس بالطريقه دي، يعني اول واخر كده مش هينفع، احنا لازم نقفل الغرز دي مع بعض. تعالوا نقفلها مع بعض. انا كده بظبطها بالطريقه دي كده اهو. وعايزه بقى اقول لكم على حاجه هنا. لو انت عملتيها عدد فردي، يعني مثلا عملتي 41 بتله، دي اسمها بتله، دي كده اللي احنا عاملينها دي كده اسمها بتله. لو انت عملتي 41 بتله مش هينفع ان انت هتيجي تقفليها من هنا هتلاقيها ايه بايظه معاكي. ازاي؟ يعني هنا دي عكس دي، الفتحه اللي هنا عكس الفتحه اللي هنا لانها عدد زوجي، الفتحه اللي هنا عكس دي. لو انت عملتيها عدد فردي هتلاقي الفتحه قصاد الفتحه من هنا، مش هتعرفي تقفليها. هتقفليها ازاي؟ مش هينفع. طبعا انت كده هتقفليها بالطريقه دي كده زي ما عملنا هنا، عشان دي هتمشي معاكي. شايفين الغرزه من هنا معموله ازاي؟ هنعمل دي زيها. والغرزه من هنا معموله ازاي؟ هنعمل دي زيها. يعني هي هتمشي كده اهي بالطريقه دي كده، وهتمشي بالطريقه دي كده اهي. تعالوا نشوف احنا هنقفلها ازاي. اسهل طريقه، طبعا انا مش هشتغلها معاكم بالابره وبالخيط وكده، لا انا مش هشتغل معاكم بابره الكروشيه، انا هعملها لكم بفتله بالابره بتاعه الخياطه عشان انتوا تقدروا تشتغلوها وتبقى سهله عليكم. اما لو بابره الكروشيه مش هتبقى سهله عليكم. الفتله هنا في الاخر هنا، احنا هنعديها من هنا علشان توصل للاخر هنا، عشان احنا عايزين الاخر ده. هنعمل ايه؟ هنقفل على دي كده، وهاجي من جنب الغرز من هنا كده اهي، من جنب الغرز من هنا كده، وهمشي كده وهرفع في الغرز دي من فوق من هنا كده اهو اهي اهي، زي ما انتوا شايفين الابره كده ماشيه بالطريقه دي. انا كده ارتفعت عند السلاسل اللي هنا دي، السلاسل اللي هنا دي خلاص. السلاسل اللي هنا هنعمل دي زي دي، شايفين دي معموله ازاي؟ هاجي من هنا اهي، بس لازم تكونوا ظابطين الشغل بالطريقه بتاعتكم دي. يعني بصي اتاكدي تماما ان هي مش محوده او مش ملفوفه منك بالطريقه دي كده زي ما انا ماشيه بيها كده اهي. اتاكدي تماما خالص ان هي مش ملفوفه منك. خلاص هتيجي هنا عند السلاسل من هنا زي دي اهي، زي دي اهي. هتيجي عند السلاسل من هنا وهتدخلي كده وهتخيطي كده اهي، هتثبتيها هتبقى بالطريقه دي تمام اهي. دي زي دي، دي زي دي. خلاص هنيجي بقى نعمل ايه؟ شايفه التانية معموله هنا فين؟ معموله هنا اهي. خلاص هنعمل ايه؟ هندخل هندخل كده لحد ما نوصل هنا اهي. هنجيب، واخده بالك اهي، احنا وصلنا لحد هنا تمام.
هنجيب السلاسل اللي من هنا، السلاسل دي اهي اهي، هنخيط كده كده، وصلت معانا هنثبتها. دي كده طريقة تقفيلها اهي، كده احنا ثبتناها اهي. هنعمل ايه تاني؟ هندخل بقى من هنا اهي، هندخل في الخيط كده لحد ما نوصل هنا للاخر ده. هنعمل كده، شايفة اخر الغرزة دي من هنا؟ هنجيب كده اهي، اخر الغرزة اهو اهي، شايفينها كده؟ هجيبها كده، هتبقى بالطريقة دي كده، زي انهي؟ زي دي اهي، تمام. اهي تعالوا بقى للفروع هنا، الفروع دي هندخل جوه السلاسل كده، وهندخل فوق كل عمود، ده عمود اهو، لحد ما نوصل للحرف ده، وهيبقى مشبك معانا في اخر الدايره هنا زي دي، لحد ما نوصل هنا لاخر الحرف ده هيبقى مشبك معانا هنا زي دي كده اهو. هنا ده عمود اهو، وادي سلاسل وادي عمود بالطريقه دي، وادي اخر سلاسل اهي. هناخد الرأس اللي هي بتاعت اول فرع الشجره من هنا اهو، الرأس بتاعها اهو، وهندخل كده، هتبقى بالطريقه دي كده، تمام. هنا عندي 1 2 3 4، وهنا عندي 3. هنعمل ايه هنا؟ نثبت بس دي الاول اهي كده، بثبتها اهي، تبقى بالطريقه دي، وهمشي بالخيط كده جوه السلاسل دي، لحد ما اوصل للثلاث سلاسل دول اهي. كده احنا وصلنا للسلاسل دي. هنعمل ايه من هنا؟ وصلنا للثلاث سلاسل اهم، هما كده شايفينها اهي، 3 سلاسل اهي. هاجي من هنا عند اول حرف من هنا كده، اول حرف السلاسل من هنا كده اهي، باينه معاكم اهي اهي، وهدخل اعمل تثبيت ليها كده، هتبقى بالطريقه دي كده، وكده احنا ثبتناها كده. الجزء الاولاني مع البلوزه. دمتم على خير، وكل عام وانتم بخير بمناسبه رمضان الكريم. وعلى فكره انا بصور لكم وانا صايمه وتعبانه، وجزاكم الله خير واحبكم في الله، ويا رب اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استنوني في الجزء الثاني.